اليوم نشوفوا ايفالياسيون et remédiation الأسبوع 20 voyage et découverte الليفر ديال الخامس ابتدائي grammaire activité d'évaluation أنشطة ديال التقويم. je m'évalue. نشوفوا السؤال الأول. السؤال الأول كيقول entoure le CCT complément circonstanciel de temps. ندوروا عليه باش تعقل عليه شنو خصك دير فيه. et souligne وسطر على le CCL complément circonstanciel de lieu يعني ظرف زمان ظرف مكان. ظرف مكان تسطر عليه، ظرف زمان دور عليه. l'été dernier الصيف الماضي nous avons campé حنا خيمنا على montagne في الجبل. إذا فين هو هذا l'été dernier؟ هو ظرف واش مكان ولا زمان؟ l'été dernier هو ظرف زمان. l'été dernier الصيف الماضي كيعطينا التوقيت CCT le temps. Camper à la montagne. À la montagne, c'est CCL de lieu. Vous avez campé où? خيمنا في la montagne. Demain, غدا je vais déposer غدا غادي نحط les documents pour le visa. غدا غنديبوزي نحط الوثائق ديالي من أجل التأشيرة ديال السفر. إذا demain c'est le temps توقيت. إذا ندور عليه le CCT les documents pour le visa. صافي ما عندناش شي حاجة أخرى. هنا vous avez souvent يعني souvent كتهضرنا على التوقيت يعني مرة souvent le temps. voyager كتسافروا مرة للداخلة. الداخلة c'est le lieu فين الداخلة. اللي موراها قال لك سيدي le week-end dernier يعني هذا التوقيت le week-end dernier نهاية الأسبوع الماضي. j'ai fait une promenade أنا درت واحد الجولة واحد مسارية. اللي موراها سارة et ses amis سارة الصديقات ديالها لأن عندهم أو مؤنث prennent le train à 20h خداو التران مع 8 ديال الليل. إذا هذا شنو هو le temps à 20h. هنا hier البارح le temps توقيت. vous êtes resté à l'aéroport فين بقيتو في l'aéroport يعني في المطار. ندوزو السؤال الثاني. السؤال الثاني قال complète les phrases أتميم الجمل عمر هاد الخو هذا avec un CCL ou un CCT عمرو بظرف مكان de lieu ولا ظرف زمان le temps. هنا قالك جو في مو بروموني أنا غادي نتسارى. إذا ندير واحد لو CCT مثلا دومان يعني شي حاجة باقا عاد توقع. جو في مو بروموني غادي نتسارى. دومان شنو هذا؟ دومان توقيت يعني CCT. CCT شنو كنا كنديرو؟ كنا ندورو عليه ما ندورش عليه ولكن ها هذا راه CCT نكتبوها الفوق باش تفهم. جو في مو بروموني غادي نتسارى dans les jardins dans un jardin public واحد الحديقة عمومية. إذا هذا اش كيتسمى هذا ان CCL بلا ما نكتبوها باش لا ما تكرفس لنا الدنيا. ان CCL. le guide et les touristes s'arrêtent المرشد السياحي والسياح يتوقفون. شنو نقولوا يتوقفون devant la tour Eiffel أمام برج إيفل في فرنسا. devant فين توقفوا هذا c'est un CCL. c'est un CCL. قلنا devant la tour Eiffel هي شنو هو واش CCT ولا CCL. إذا ما كيهضرناش على التوقيت كيهضرنا على المكان. هنا سي اش غنقولوا مثلا ا 19h مثلا 19h ولا دير 19h ولا دير عاد 19 ودير لها جوج نقاط وجوج زيرويات. لافيون هذا CCT لان كدرنا بالتوقيت. لافيون اتيغي الطائره حطت فين حطت سيغ غنقولوا مثلا هذا CCL المكان سيغ لا بيست
مثلا de l'aéroport. ديال المطار، بيست ديال المطار، ديك اللي كتنزل فيها الطائرة وكتبقى غادا بالدراج ديالها. ندوزو للجملة دي. قالك tu as envie de voyager مثلا نديرو ان سي سي ال ا مكناس مثلا. أنت ترغب ولا تريد أن تسافر إلى مكناس. ان سي سي ال. هنا nous avons acheté des souvenirs مثلا نقولو le mois dernier مثلا الشهر اللي فات. Le mois dernier nous avons acheté des souvenirs dans un grand bazar. هذا c'était هنا كيعطينا le temps وهذا كيعطينا le lieu dans un grand واحد بازار كبير. فهمت؟ سؤال 3 قال construis des phrases كون جمل en respectant مع احترام la structure donnée. هاد البنية اللي عطاوك. groupe جي سي كتعني groupe sujet groupe nominal sujet. جي في كتعني groupe verbal. سي سي ال كتعني complément circonstanciel de lieu. هنا سي سي تي كتعني complément circonstanciel de temps. هنا وهنا. الخير بين جي اس كتعني groupe sujet وهذا groupe verbal. بحال تقول الفاعل والفعل. هنا عندنا الجملة الأولى شنو طالبة منا؟ طالبة منا فاعل فعل وطالبة منا ظرف مكان يعني بلاصة. تنقول لي مثلا لي زيليف يعني التلامذ جو دون لا كور في الساحة دو ريكرياسيون مثلا الساحة الاستراحة. إذا هذا جروب سوجي هذا جروب فيربال هذا كامل كيتسمى جروب فيربال وهذا بالسي سي ال وسطو. إذا جينا نفصلو هذا كامل كيتسمى جروب فيربال سي ان جي في. هذا كيتسمى سي سي ال. إذا هذا سي سي ال ضمن هذا جروب فيربال وهذا جي اس. ما نطلبش منه ولكن مزيان نفسرها لكم فيها بس. هنا عطينا كومبليمون سيركونستانسيال دو طون جي اس و جي في. مثلا demain le temps التوقيت. nous voyagerons نحن سنسافر. هات nous هو جروب سوجي voyagerons هو لو فيرب. ندوز الجملة الأخيرة. هنا طالب منا لو جروب سوجي يعني فاعل وجروب فيربال الفعل مجموعة فعلية وهنا كومبليمون سيركونستانسيال دو طون ديال الوقت. إذا نختارو مثلا tu أنت tu travailles أنت تعمل chaque jour هي ظرف زمان كل يوم كتمشي للخدمة ديالك. ندوزو جو كونسوليد ميزاكي. هنا قال لك ريكري أعد كتابة لي فراز هاد الجمل اون ديبلاسون مع تغيير مكان ديبلاسون لو سي سي ال يعني ظرف مكان لو سي سي تي ظرف زمان. تغير لهم البلاصة ديالهم تحولهم من بلاصتهم. وداكشي اللي عرفنا على أن هاد الظروف هادي لي كومبليمون سيركونستانسيال ممكن تحولهم بلاصتهم ممكن تستغنى عليهم كاع تحيدهم. إذا vous avez rejoint le groupe de touristes à l'hôtel. نتوما التحقتوا بمجموعة ديال السياح في الفندق. إذا هنا c'est un CCL à l'hôtel. نقدروا نبداو à l'hôtel. نديرو فاصلة. Vous avez rejoint le groupe مثلا de touristes. ندوزو الجملة اللي موراها.
الجملة اللي وراها اش كتقول؟ cet après-midi هاد بعد الزوال après midi بعد الزوال la famille العائلة a visité زارت les jardins de Majorelle حدائق la Majorelle. إذا هاد cet après-midi غنحولوها cet après-midi la famille غنقولو la famille a visité les jardins de la Majorelle cet après-midi. La famille a visité les jardins de la Majorelle, de Majorelle cet après-midi. شوفوا الجملة الأخرى. le musée المتحف sera غادي يتحل ouvert à 9h. نبداو ب à 9h. à 9h 9h وتقدر دير عاد 9 اللي بغيتي. le musée المتحف sera ouvert. وكما ولفنا اوتو ايفالياسيون نديرو كلشي فيها وي انتهى.